وصل للمكتب. اكو ناس اتصلت قالت احنا بمكتب الخاص مال السيد، وهم جزاهم الله الخير صار تواصل معانا، وحذرتهم. الاغتيال نوعين بالمناسبة، الاغتيال نوعين. النوع الاول اللي هو على شكل عطر او بخاخ او في اي طريقه بشخص او يسلم عليه، هذا قاتل وراء 48 ساعة. والشخص الثاني، الاغتيال الثاني مو طيارة مسيره، طيارة هاي مال التصوير، شايفين الطيارة الدرون تصوير، ماكو اكو طيارات كبار تحمل موجودة، هاي حتى استخدموها باوكرانيا وروسيا. هاي تستخدم 5 كيلو، تشيل 5 كيلو من المتفجرات، ومن تتقرب يذبونها على شخص تنفجر، انتهى. هذا طريقه الاغتيال يريدون يغتالونه. حتى يعني التفصيل، الكلام التفصيلي تكلموا به، واللي وصل هاي المعلومة اصلا هاجر من العراق، وجزاه الله بخير، هاجر طلع من العراق البارحة الشخص، وان شاء الله اذا وصل هسه هو انقطعت كل الاتصالات، هو الرجل قال انا طلعت هسه اني خارج العراق.